زملكاوي جميل. يا زمالك يا مدرسة، لعب وفن وهندسة. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم جماهير نادي الزمالك، فيديو جديد على قناتكم قناة الكرة الزمالك. معكم سامي حسن. الزمالك بيستعد بكل قوته لمواجهة المقاولين العرب بكرة، والماتش ده يا جماعة مهم جدا عشان الفريق يثبت إن اللي حصل في أول الموسم مش صدفة، وإن الفريق داخل ينافس بجد، وإن فوزنا على سيراميكا كليوباترا 2-0 ما كانتش مباراة فوزنا فيها وخلاص ومش هنواصل بعد كده. التمرين الأخير كان على ملعب الكلية الحربية، شفنا تركيز عالي جدا من كل اللعيبة. فيريرا كان واضح في كل حاجة، قسم اللعيبة المجموعات وركز على الجوانب التكتيكية، خاصة الضغط العالي والتحرك من غير كورة. الراجل عايز يكسب من بدري وبيشتغل على التفاصيل الصغيرة. المميز كمان يا جماعة في التحضيرات هو الجدية، اللعيبة كلها عندها حماس إنها تشارك، وده باين من الأداء في المران. كل لاعب حاسس إنه ممكن يبدأ، خصوصا إن فيريرا قالها صراحة: مفيش حاجة اسمها الفريق اللي كسب نثبته، اللي بيشتغل في التمرين هو اللي هيلعب. وفي مفاجآت في القايمة. أولا إن أحمد فتوح خلاص رجع بنسبة كبيرة بعد ما الأمور اتحلت شوية، وقدم اعتذار وتم التأكيد إنه ملتزم في التمرين، في احتمال كبير إنه يكون موجود في قايمة بكرة إن شاء الله. كمان في علامات استفهام حول مشاركة محمود بنتايج. اللاعب بيتأهل بعد ما حس بإجهاد، لكن لسه الجهاز الفني بيقيم حالته قبل ما يحسموا موقفه، وإن شاء الله يكون محمود بنتايج في التشكيل الأساسي بإذن الله بكرة. وطبعا فيريرا بيكمل أسلوبه المعتاد، بيعرض على اللعيبة فيديوهات تحليلية بعد كل ماتش، وده قال عليه بنفسه إنه مهم جدا علشان نعرف إيه اللي عملناه صح وإيه اللي محتاجين نطوره. الراجل كمان وجه تحذير واضح للعيبة، وقال لهم ما ينفعش نتعثر بعد الفوز الأول، كل ماتش ليه حساباته، والمقاولين فريق كبير وفريق تقيل ومش سهل، ولازم نلعب بأقصى تركيز. وبخصوص الجماهير، فيريرا كان منبهر بالدعم اللي شافه في أول مباراة، وقال إن الدعم ده هو اللي هيفرق معانا فعلا، وإنه عايز يشوف نفس الصورة في مباراة المقاولين العرب. دلوقتي السؤال: هل فيريرا هيبدأ بنفس التشكيل اللي كسب بيه ولا هنشوف وجوه جديدة؟ وهل فتوح هيرجع أساسي ولا هيبدأ من على الدكة؟ وهل محمود بنتايج هيكون لائق بدنيا للمشاركة؟ أسئلة كتيرة هنشوف إجاباتها بكرة إن شاء الله في الملعب. بس الأكيد إن الزمالك بيستعد بشكل مختلف، وبيركز على إنه يثبت نفسه من بدري، خصوصا بعد موسم صعب كلنا عارفينه. وده يا جماعة كان فيديو النهاردة عن آخر تحضيرات نادي الزمالك لمباراة المقاولين العرب في الجولة الثانية من الدوري المصري الممتاز، المباراة اللي هتتلعب بكرة الساعة 9 مساء على أرضية استاد القاهرة الدولي. يا رب الفوز إن شاء الله لنادي الزمالك، وبالتوفيق إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.